السلام عليكم. جايب لكم النهاردة طريقة مفيدة جدا وهتنفعك أو هتنفع أي حد شغال في مجال الكاميرات وبيقع في المشكلة دي. المشكلة دي أو الطريقة دي إزاي تحسب مساحة الهارد بتاعك بكل بساطة عن طريق معادلة حسابية بسيطة جدا وسهلة جدا. ممكن تعملها عن طريق الموبايل بتاعك بالكالكوليتر ولا الآلة الحاسبة. عن طريق الموبايل بتاعك تقدر تحسب مساحة الهارد مهما كان عدد الكاميرات اللي عندك ومهما كان الريزوليوشن بتاعها 1 ميجا، ان شاء الله تكون 12 ميجا، تقدر تحسبها بالموبايل في اقل من دقيقة، بس تحفظ المعادلة اللي انا هقولها لك دي. فلو مهتم دوس لايك واعمل اشتراك في القناة لو مش مشترك، وتعالى معايا نشوف الفيديو ده فيه ايه النهارده. زي ما قلت لكم احنا عندنا معادلة بسيطة جدا بنقدر نحسب بيها مساحة الهارد بتاعنا من غير اي برامج خالص ومن غير اي مساعدة. طيب محتاجين نبقى عارفين ايه؟ محتاجين نبقى عارفين معدل البيت ريت بتاع كل كاميرا. تمام؟ معدل البيت ريت بتاع كل كاميرا تقريبا تبقى حاجة في رينج معين ما بين مثلا 1024 ل 2048. تبقى كل ريزوليوشن له بيت ريت معين او رينج معين في البيت ريت. طيب خلينا نشوف مع بعض كده الاول البيت ريت بتاعنا بيبقى عبارة عن ايه. تمام؟ خلينا نجيب مع بعض كده مثال صغير للموضوع ده ونشوف هنحسب بعد كده الموضوع ازاي. تمام؟ طيب انا عندي دلوقتي كل كاميرا لها بيت ريت. يعني لو افترضنا مثلا كاميرا 1 ميجا او كاميرا 2 ميجا اللي هي ال 1080، البيت ريت بتاعها بيبقى في رينج 2048 او 1024 لحد 4096، حاجة في الرينج ده على حسب جودة الصورة وعلى حسب الحركة اللي في الصورة والحاجات دي. كل ما طبعا الحركة ما زادت وكل جودة الصورة ما زادت كل البيت ريت ما بقى أعلى. طيب خلينا نشوف مع بعض كده نموذج للموضوع ده. تمام؟ عندي مثلا الكاميرا اللي هي ال 1080 اللي هي ال 2 ميجا. تمام؟ عندي البيت ريت بتاعها بيبدأ من 2048 لحد 4096. حلو الكلام. الكاميرا ال 4 ميجا البيت ريت بتاعها في رينج من 4096 ل 6144. ال 5 ميجا بيبدأ من 6144 لحد 8192 كيلو بت بير سكند. تمام؟ عندنا ال 4K او ال 8 ميجا بتبقى من 8192 ل 16384. يعني بمعنى ان حسب جودة الصورة وحسب الحاجات اللي في الصورة بتحدد البيت ريت. اقل بيت ريت للكاميرا لو الصورة ثابتة واضاءة ثابتة وجودة الصورة يعني ايه متوسطة، او جودة الصورة ثابتة اللي هي الاساسية بتاعت الكاميرا، بيبقى البيت ريت في الحتة دي. جودة الصورة بقى فيها الوان كتير وبقى فيها مشاهد متحركة كتير والكلام ده، بتلاقي الكاميرا بتبعت داتا اكتر فالبيت ريت بتاعك بيعلى. طيب عرفنا البيت ريت بتاع الكاميرات، دلوقتي احنا عايزين نعرف القانون بتاعنا بيقول ايه. بص يا سيدي، القانون بتاعنا بيقول لك عدد الكاميرات في معدل البيت ريت، تمام، في 24 في عدد الأيام على عدد الكاميرات على 24. ده ايه ده؟ يعني ايه ده؟ يعني ايه الكلام ده؟ ده القانون بتاعنا اهو. عدد الكاميرات في معدل البت في عدد الساعات. عدد الساعات ده اللي هو عدد الساعات اللي انت بتسجلها في اليوم. عدد الساعات اللي انت محتاج تسجلها في اليوم. عايز تسجل 8 ساعات، عايز تسجل 10 ساعات. تمام؟ عدد الايام ده اللي هو عدد الايام اللي انت عايز تسجلها في الشهر، او عدد الايام اللي انت عايز تسجلها في المطلق يعني. وبعد كده الحاجات تتمسح وتسجل حاجات جديدة. يعني مثلا ممكن عدد الايام ده يبقى عندي 10 ايام، ممكن يبقى عندي 30 يوم. الناتج اللي هيطلع معايا بقى من هنا من الحته دي من المجموع ده، تمام، هقسمه على عدد الكاميرات لان ده ناتج الحسبه كلها طلع معايا.
هقسمه على عدد الكاميرات عندي، على 10 كاميرات اللي هم على عدد الكاميرات دول. تمام. هقسم بقى الناتج ده كله على عدد الكاميرات عشان هيطلع معايا رقم كبير أوي كده. فهقسمه على 1024. 1024 ده اللي بيحول من ميجا بايت لجيجا بايت. تمام. هتطلع عندي في الآخر المساحة بتاعتي بالجيجا بايت هنا في الآخر. تمام. عايز اطلعه بالتيرا بايت، فهقسم الرقم ده تاني على 1024. هيطلع لي الرقم هيقل وهيقول لك ده كام تيرا بايت. تمام. او كام تيرا يعني. طيب خلينا نعمل مثال عملي للموضوع ده. تمام. هنقول عندنا 10 كاميرات. 10 كاميرات كام ميجا؟ 4 ميجا ولا 2 ميجا ولا 5 ميجا ولا 8 ميجا؟ هنقول عندنا 10 كاميرات 5 ميجا. البيت ريت بتاعهم هناخد البيت ريت الاعلى اللي هو 8000 192. تمام. هنضربهم في عدد الساعات اللي انا عايز اسجلها اللي عندنا. عدد الساعات بتاعتنا هنسجل 24 ساعة. حلو الكلام. وبعد كده في عدد الايام انا عايز اسجل 30 يوم في 30. تمام. كده هيطلع معايا الرقم اللي هيطلع معايا هقسمه على عدد الكاميرات اللي احنا قلنا عندنا 10. تمام. هيطلع معايا رقم كبير اوي كده. اقسمه على 1024. الناتج بتاعنا هيطلع كام؟ نشوف كده. نجيب بس الكالكوليتر ونحسب. طيب نحسب عندنا 10. وانت لو معاك كالكوليتر او حاجة وانت بتتفرج على الفيديو احسبها. في 8000 9 2 في 24 في 30 على 10 على 1024. الناتج بتاعنا هيبقى 5760. تمام. 5760 دول ايه؟ انا 5000 جيجا 760. يعني احنا بنتكلم في 5 تيرا و760 جيجا. تمام. هنقول ايه؟ جيجا بايت. طيب عايز اعرف هم هيطلعوا كام تيرا. تمام. هنقسم على 1024 تساوي، نقسمها كده ونشوف، على 1024 هيبقى عندنا 5.652. تمام. 6.25. تمام. حلو جدا. يعني احنا محتاجين تقريبا 5 تيرا ونص عشان اسجل 10 كاميرات 5 ميجا. تمام. 24 ساعة لمدة اسبوع. 5 تيرا يعني احنا بنتكلم في هارد 6 تيرا عشان الموضوع ده لو احنا بنسجل. يعني نحطهم في بين قوسين كده. تمام. ده لو احنا بنسجل اتش 264. اتش 264. طيب احنا عارفين ان اتش 265 بتقلل لنا مساحة التخزين، وبنفس الجودة ما بيختلفش فيها حاجة، او بتبقى يعني مساحة التخزين بتقل والجودة الأساسية عندي ثابتة. عايز احسب لو بسجل 265 الرقم هيطلع كام؟ هاخد الرقم اللي طلع معايا بالجيجا ده اللي هو ده. تمام. هقسمه
يعني عندنا دلوقتي هنقول تسجيل اتش 265. تمام. احنا هنا عندنا تسجيل اتش 264. تمام. لو هسجل بقى اتش 265 هعمل ايه؟ هنعمل كالتالي. هناخد الناتج اللي طالع عندنا ده اللي هو 5000. تمام. هناخده كده هنضربه في 0.6 يعني 6/10 يعني 0.6 يعني هنضربه في 6/10. هيطلع معانا الناتج كام؟ هنشوف دلوقتي هيطلع لان 265 بتوفر معايا في مساحة التخزين تقريبا ما يقارب 40%. النقطة دي مهمة جدا. يعني انا دلوقتي حسبت الحسبة اللي فوق دي على اتش 264 فطلع معايا تقريبا هنجيب هارد 6 تيرا. تمام. او هارد 4 وهارد 2 على حسب المتاح عشان اسجل 30 يوم. حلو. فانا دلوقتي عايز اقلل المساحه. انا مش لازم اسجل 264. انا هسجل 265 وهبقى محافظ على الجوده بتاعتي. فهسجل 265. هنضرب الناتج اللي طالع بالجيجا بايت ده تمام في 6/10. نشوف النتيجه عندنا كام. ثواني كده نحسبها. عندنا 5760 في 0.6 يساوي، لا معلش احنا ما حسبتها غلط. 5760 في 0.6 هيطلع معايا 3456. يعني هنضربها في هنقسمها على 1024 على 1024 هيطلع معايا الناتج تقريبا بيساوي فين بيساوي نسيتها. بيساوي 3.375 يعني 3 تيرا ونص تقريبا. يعني احنا بنتكلم في هارد 4 تيرا لو هسجل 30 يوم 10 كاميرات في 5 ميجا. ودي كانت اسهل طريقة. هو الموضوع يبان انه صعب شوية بس انت حفظت القانون وحفظت تقريبا رينج البيت ريت فتقدر تحسب الحسبة بتاعتك بكل سهولة وتديك نتيجة سهلة جدا. ودي كانت وده كان شرح بسيط لازاي تحسب مساحة الهارد بتاعك عن طريق الآلة الحاسبة بتاعتك وعن طريق القانون البسيط بتاعنا. مستني أسئلتكم وتعليقاتكم وأتمنى الفيديو يكون مفيد للجميع. تحياتي.